یہ دم الرقیہ جنات کی طرف سے کیے گئے خطرناک جادو کو توڑنے کے لیے ہم ریکارڈ کر رہے ہیں۔ آپ کے گھر میں جنات کا بسیرا ہے، رات کو سوتے ہوئے بچے ڈر جاتے ہیں، دباؤ پڑتا ہے یا سوتے ہوئے جھٹکے لگتے ہیں، گھر میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے یا گھر میں سے بلا وجہ خوشبو یا بدبو بعض اوقات آنے لگ جاتی ہے، گھر کے افراد اکثر و بیشتر بیمار رہتے ہیں، لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، تو اس دم الرقیہ کو 7 دن تک دن میں 2 مرتبہ گھر کے اندر اونچی آواز سے لگا کے سب گھر والے بیٹھ کے سنیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کا ایک جگ یا بوتل لے کے اس کے اوپر 1 مرتبہ سورہ صافات اور 3 مرتبہ سورہ جن پڑھ کے 3 مرتبہ اس پانی کے اندر تھتکاریں، اور وقتاً فوقتاً وہ پانی پیتے رہیں، اور پورے گھر کے جتنے بھی کمرے ہیں ہر کمرے کے چاروں کونوں کے اندر اس پانی کا سپرے کریں۔ انشاءاللہ 7 دن آپ یہ عمل کریں، اللہ کے فضل سے اور قرآن کی طاقت سے یہ جنات جو گھر میں رہتے ہوئے وقتاً فوقتاً جادو کر رہے ہیں، معاملات کو خراب کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہ جنات گھر کو چھوڑ دیں گے، یا انشاءاللہ اللہ کے قرآن سے قتل کر دیے جائیں گے، ہلاک کر دیے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ہم اپنی کارروائی شروع کرنے سے پہلے جتنے بھی جنات اس گھر کے اندر یا گھر کے افراد کے اندر موجود ہیں، ہم سبھی کو اللہ کے حکم سے کہتے ہیں کہ وہ اس گھر کو اور گھر کے افراد کو اپنا ہر طرح کا جادو اثر ساز و سامان لے کے اللہ سے توبہ کرتے ہوئے ہمیشہ کے لیے اس گھر اور گھر کے افراد کو چھوڑ کے چلے جائیں، وگرنہ ہماری کارروائی سے تم میں سے کوئی بھی جلا دیا گیا، قتل ہو گیا، اللہ کی طرف سے ہلاک کر دیا گیا، تو اس کے ذمہ دار اور قصوروار وہ خود ہوگا۔ اس لیے جو کوئی بھی ہے وہ اللہ کے حکم سے گھر کو خالی کر کے چلا جائے۔ تمام سننے والے خواتین و حضرات بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں اور پوری توجہ کے ساتھ اس مکمل دم کو سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتالیات ذکرا، ان الہکم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق، إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق، إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب، وحفظا من كل شيطان مارد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب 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 याद रखो तुम्हें भगाने के लिए अल्लाह की तरफ से दायमी अजाब है दुहूरन वलहुम अज़ाबुन वासिब दुहूरन वलहुम अज़ाबुन वासिब इल्ला मन खतिफल खतफत फअतबहु शिहाबुन साक़िब और तुम्हारे जिस्मों को फाड़ने के लिए अल्लाह की तरफ से आग के शोले तैयार किए गए हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إلا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب
دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار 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 يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يسهر به ما في بطونهم والجلود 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 ولهم مقامع من حديد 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 كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 وذوقوا عذاب
الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق فذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق فذوقوا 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 عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب بل الله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا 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 فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها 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 ولا يخاف عقباها
رب نجنا من القوم الظالمين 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 اللهم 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 نجنا من القوم الظالمين رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.